l'exercice numéro 4, soit A, l'expression 2x moins 3 au carré moins x moins 6 au carré. Développer A, onshore A, calculer A pour x égale à 1, واحسب A عند تعويض x ب 1, factoriser A, عمل العدد A, résoudre l'équation A égale à 0, حل المعادلة A تساوي صفر. نبداو بالسؤال الأول développer A. Donc développer هو نحول واحد الجداء الى مجموع او فرق. اذا هنا كنشوفوا اس 2 فاش كتفكرنا هذه في المتطابقه الهامه ا ناقص ب لكل اس 2. خصنا نحفظوا القواعد، لا باس نديروا تذكير مره اخرى. A moins B le taux au carré شنو كتعطينا هذه؟ سي A carré moins 2 fois A fois B plus B au carré. هذا الاتجاه كتسمى ديفلوبمون نشر، وفي هذا الاتجاه كتسمى فاكتوريزاسيون تعميل. اذا غنطبقوا القاعده سولمون. نجي هنا ندير A ايكال نسبق هذا A ناقص B لكل اس 2 يعني ماذا؟ ندير قوس 2x le taux au carré moins 2 fois يعني جوج في العدد الاول 2x في العدد الثاني 3 بلس 3 او كاري. مزيان موان عاوتاني ا موان بي لو تو او كاري. هنا ا هو اكس و بي هو 6 يعني غندير اكس اس 2 ناقص جوج في العدد الاول اكس فوا 6 بلس 6 او كاري. فوالا ماتنون جو كالكول ونحذفوا دوك الاقواس. الوغ 2x لو تو او كاري 2x لو تو او كاري يعني هاد جوج وهاد اكس اس 2 يعني كنضرب في نفسه يعني جوج في جوج 4 و اكس في اكس و اكس هنا. مزيان عندي هاد الجداء كندير اعداد بيناتهم جوج في جوج 4 4 في 3 12 موان 12 3 au carré 3 في 3 9. فوالا ردوا البال هنا راه كاينه موان كنحسب وكنبدل الاشاره لان الاقواس اذا كانت مسبوقه باشاره ناقص نغير الاشاره. x au carré avec ce moins x au carré 2 fois 6 12 moins 12x avec ce moins plus 12x راه كنبدل الاشاره. 6 fois 6 36 36 زائد 36 مع ناقص كتصبح ناقص 36. مزيان. Maintenant, je simplifie les termes de même nature. يعني دوك اللي فيهم x اس 2 بوحداتهم، اللي فيهم x بوحداتهم، واللي ما فيهمش x بوحداتهم. هنا راه نسينا واحد x، خصنا ننتبهوا جوج في جوج 4 4 في 3 12 وكاين واحد x هنا. فوالا 4x au carré moins 1x au carré. إلا ما كاين والو كيعني 1 moins 12x plus 12x. كاينه plus 9 moins 36. فوالا دونك 4x carré moins 1x carré 4 ناقص 1 هي 3 3x au carré. هنا عددان متقابلان مجموعهما يساوي صفر. دو نومبر اوبوزي لا سوم ايكال 0. كتبقى ليا 9 ناقص 36 راه كنديروا الفرق بطبيعه الحال و 36 ناقص 9 تساوي فوالا ايكال موان 27. دونك فوالا هاد ا كيفاش كانت وكيفاش كتصبحت. نقول اننا نشرنا التعبير ا on a développé a. Maintenant on passe deuxième question. Calculer a pour x égale à 1. Je remplace x ب 1 فقط. دونك كنعوضوا x بواحد. الوغ نسوى السؤال الثاني. on a x égale à 1. فوالا بلاصه x كنديروا واحد. فين تنجي لهاد هنايا وكنعوض x بواحد. سيتادير a كانت 3x اس 2 ناقص 27 كنعوضوا x بواحد يعني تندير مضروب في 1 اس 2 ناقص 27. الاسبق هي للضرب 3 في 1 3 ناقص 27 و 27 ناقص 3 هي 24. واش غنديروا 24 ولا ناقص 24؟ بالفرق كنشوف العدد الكبير هو سالب وكنديروا اشارات ناقص قبل 24 موان 24. Maintenant factoriser A. Comment factoriser? Factoriser يعني تعميل. غادي نحول هذاك الجداء الى فرق. اوكي دونك لا فاكتوريزاسيون دو A on a A égale à quoi؟ عندنا A لقينا في الاخر A تساوي 3x اس 2 ناقص 27. مزيان. فاكتوريزاسيون خصني نبحث على شي حاجه اللي كتكرر. كنلاحظوا بان 27 هي 9 في 3. فوالا كيسكون فا écrire 3x carré et ce 29 c'est 3 fois 9. Maintenant quel est le facteur commun؟ اشنو قلنا؟ العامل المشترك. مشترك يعني يتكرر. كاينه 3 جو فاكتوريز باغ سو 3. جو فاكتوريز باغ 3 وديما تندير قوس. كاينه اشنو بقى لي هنا؟ الا حذفت 3 ها هي بقات اكس او كاري موان 9. مزيان. راه التعميل هنا ناقص غير كامل لان اكس اس 2 ناقص 9 عباره عن متطابقه هامه. نديروا التذكير ديال التعميل ديالها. كاينه القاعده خص القواعد ضروري نضبطوهم. ا او كاري موان بو كاري هي ا موان بي فوا ا بلس بي. مزيان. هنا خص تكون شي حاجه اس 2 ناقص شي حاجه اس 2 كندير على هذا الشكل. ولكن غتقول لي هاد 9 ما فيهاش اس 2. راه ممكن ندير هاد 9 هي ماذا؟ هي اكس ناقص اكس اس 2 ناقص 3 اس 2. علاش؟ لان 3 في 3 9 هي 3 في اكس ناقص 3 في اكس زائد 3. فوالا لا فاكتوريزاسيون دو cette expression A.
اوكي. Maintenant السؤال الاخير résoudre a égale à 0. ما معنى a يساوي صفر؟ يعني غادي نحلوا هذيك المعادله a تساوي صفر. غادي نشوفوا دابا داك التعبير شحال لقينا a. لقينا a تساوي ماذا؟ لقينا a تساوي 3 في x ناقص 3 في x زائد 3. مزيان، هذا هو التعميل ديالها. كيسكو سا فو دير a égale à 0؟ a تساوي صفر، يعني هذا الشيء اللي لقينا يساوي صفر، سيتادير 3 x moins 3 x plus 3 égale à 0. فاش كيفكرنا هذا؟ كيفكرنا في الجداء المنعدم. راه هادو جداءات، وإلا كان جداء المنعدم كنقولوا أحد عوامله منعدم، هادو كيتسموا العوامل لي فاكتور. سيتادير كنكتب هنايا سوا x moins 3 égale à 0. إلا كان هذا كيساوي صفر، صفر في هاد الشيء كيساوي صفر، و x plus 3 égale à 0 كيصبحوا عندي معادلتين. قلنا ماتنون دو زيكواسيون، غنحول هاد ثلاثة للطرف الثاني مع تغيير الإشارة. ألوغ x égale plus 3 غتصبح moins 3، و غادي نحول هاد موان 3 للطرف الثاني غتعطيني بلس 3. الوغ شحال من حل عندي هنا؟ عندي دو سوليسيون. الوغ ليكواسيون ادمي دو سوليسيون، المعادله لها حلين. شنو هما هاد الحلين؟ هما هادو اللي لقينا موان 3 اي 3، سيتادير موان 3 و 3. Voilà l'exercice numéro 5. A et B, deux nombres réels tels que A plus B égale à 6, A fois B égale à 5 et A supérieur à B. عطاونا مجموع عددين يساوي 6، جداؤهما يساوي 5. Calculer A carré plus B carré. On veut calculer A carré plus B carré. Voilà. Voilà qu'est-ce qu'on va faire dans ce cas. شنو غنديرو في هذه الحاله؟ غادي ننطلقوا من المعطيات. مزيان، اذا عطاونا ا زائد بي وبغينا نحسبوا ا اس 2 زائد بي اس 2. فاش كتفكرنا ا اس 2 زائد بي اس 2؟ كتفكرنا في ليدونتيتي روماركابل. عطاونا ا بلس بي نديرو ا بلس بي لو تو او كاري. خصنا نحفظوا القاعده، دونك كنأكد عليها دائما، خصني نحفظ القواعد هما الاولين. سيتادير ا كاري plus 2 fois A fois B plus B carré. مزيان، بغيت نحسب A أس 2 زائد B أس 2، هذه يعني A أس 2 زائد B أس 2، هذه اللي برزطاتني غنديها للطرف الثاني مع تغيير الإشارة. سيتادير A plus B le 2 au carré plus lorsque je déplace devient moins 2 fois A fois B égale بقات ليا A carré plus B carré. Maintenant je remplace. شنو غنديرو؟ A plus B égale à 6. غادي نعوض A زائد B ب6 وغتبقى لنا هاد أس 2، يعني 6 أس 2 ناقص A فوا B égale à 5 وكاينه جوج كنعوض A مضروب في B ب5. إذا راه لقينا A أس 2 زائد B أس 2 فقط غير نحسبو. إذا A أس 2 زائد B أس 2 تساوي كام؟ 6 أس 2، يعني 6 في 6 36 ناقص 2 في 5 10 و 36 ناقص 5 ناقص 10 سي 26. فوالا A كاري بلس B كاري. إذا لقينا المطلوب. اوكي. السؤال الموالي شنو قال لنا في السؤال الموالي؟ كالكولي A موان B، بغينا نحسبو A موان B. إذا فاش كتفكرني هادي؟ كتفكرني عاوتاني في ليدونتيتي روماركابل A موان B لو تو او كاري. مزيان، إذا باش نحسب A موان B، باش نحسبو هادي غادي نديرو هاديك القاعدة الموالية A موان B لو تو او كاري إيكال كوا؟ إيكال A كاري موان 2 fois A fois B plus B au carré. مزيان، إذا نخلي هاد A موان B لو تو au carré حتى الآخر. نشوف شنو غتعطينا. A كاري هاد بلس B كاري غنجيبها لهنايا، موان 2 A B نخليها هي الأخرى. مزيان، A carré plus B carré يلا حسبناها شحال لقينا فيها؟ 26. Alors je remplace A carré plus B carré par 26 moins 2 et A fois B عطاوها لنا في المعطيات 5. Je remplace A B par 5. Je calcule 26 moins 10 égale 16. مزيان، شنو هادشي حسبنا؟ هو A moins B لو تو او كاري. مزيان، عطاونا A أكبر من B، يعني عندي الحق ندير لهذه الجذر، وإلا درت لهذه الجذر ندير حتى لهذه الجذر، وكنعرفوا أن الجذر كيمشي مع الأس، كتبقى ليا فقط A moins B إيكال لا غاسين كاري أس 16 هي 4 أس 2. إذا A ناقص B تساوي 4، وبالتالي جاوبنا على المطلوب. إذا إن أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة، لا تنسى أيضا الضغط على زر تفعيل الجرس ليصلك جديد القناة. شارك الفيديو مع أصدقائك لتعم الفائدة. شكرا لكم وإلى الملتقى إن شاء الله تعالى.